C'est une très bonne expérience, voilà. Donc, on est invité et puis on regarde beaucoup de films, ce qui ça vaut beaucoup la peine. Voilà, donc l'organisation est très, très bien et il y a beaucoup de rencontres et voilà. Riab ديال السينما المغربيه c'est des choix. Qui connaît une commission qui dirou les choix ou donc peut-être que عندهم un film ou qu'il y a des films mazal ma مازال ما كملوا ولا فوالا دونك كاين الفيلم على ريشيرش دو بوفوار بيردو اللي غادي يخرج في 2017 وواحد الفيلم اخر اللي راني في التصوير. انا كيعجبني دائما نحضر لجميع المهرجانات لانني كنفرح بزاف وكنخصنا نشجعوا المهرجانات لانه كاين واحد الاشعاع لان كتعرفوا واحد المجموعه ديال القنوات العالميه اللي كاينه والقنوات الوطنيه كنقربوا السينما المغربيه وكنقربوا كذلك السياحه المغربيه والحضاره المغربيه اللي تبارك الله راه حضاره من اقدم الحضارات. انا اللي عرفت في هذه الساعه الراهنه هو ان واحد المجموعه ديال الافلام ما وجدتش في الوقت الراهن ولكن كاين حضور المغربي يكفي غير الحضور ديال هاد الفنانين اللي كنتمنى انه في هذا المهرجان يكون واحد التواصل اللي نقدروا نوصلوا به المشاركه في افلام عالميه ان شاء الله. انا جو سوي سي في الفستيفال بور ريبريزونتي لو فيلم حياه اللي درنا اللي غادي يخرج ان شاء الله بيانتو. Et voilà, et puis pour profiter, pour voir des films et puis revoir les gens du cinéma, du monde du cinéma qu'on voit tous les ans. Et...